عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. نهار جديد، فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جينا نحضر مع بعضياتنا واحد العصير كيجي زوين، واحد المنعش، كيجي غزال بالنسبة دابا لهذا الوقت تاع الصيف. نبغيو شي حاجه بحال هكا تكون بارده واقتصادي وكيخرج واحد الكميه وفيره. نمشيو ديريكت المكونات البنات. عندي هنايا جوج حامضات كيف ما كتشوفوا، انايا حكيت شويه القشره ديالهم، ها هيايا. ودرت هنا 3 معالق تاع السكر كيبقى اختياري، اللي كتعجبو الحلاوه يزيد كثر. وعندي هنايا جوج حامضات انا غنعاود نكملهم في القشره كيف ما كتشوفوا البنات. غنحيد ليهم هاد القشره البيضاء، هذه كامله خاصها تحيد. هاد القشره البيضاء مع هي اللي كتمرر العصير، لا في العصير تاع الحامض ولا في العصير تاع الليمون، هي اللي كدير داك المروريه. نحاولوا نحيدوها بحال هكايا. اللي بغى يزيد عليه بنانه كتجي معاه غزاله. انا بما عندي هنايا بالي البنان بدا شويه كيطيب، غادي غير يبقى يضيع، انا غنزيد فيه واحد البنانه. واللي بغى يديرو غير بوحدو حتى هو راه كيجي غزال. اللي كيعجبو المذاق النعناع يدير فيه وريقات تاع النعناع كيف ما كتشوفوا. غنقيو بحال هكايا، حيدوا منه هاد الجلده البيضاء. نتمنى يكون كيبان لكم مزيان. حليه صافي، دابا وقيلا كيبان احسن. السمر بحال هكا راه كيجي زوين البنات واقتصادي. صافي نقطع الحامض هكايا ديريكت في الكاس كيف ما كيبان لكم. هذا الحامض هذا راه عندي راه ما فيهش العظم، داكشي علاش نقطعته ديريكت هكا. هذا الشجره ما فيهش العظم، داكشي قطعته ديريكت، ما قطعتوش دواور باش نشوفوا واش فيه العظم ولا لا. يعني ديجا جربتو يعني ما فيهش العظم. كتعطي لي صاحبتي عندها الشجره تاع الحامض، سبحان الله العظيم، عندهم ما فيهش تقول لا عظم لا والو. صافي نقي هكايا الثانيه، نقي الثانيه ونرجع معكم ما نطولش عليكم. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا زدت الحامضه الثانيه. غندير دابا داك القشور ديال الحامض، نديرو القشور تاع الحامض ونزيدو السكر كيف ما كيف. اللي بغى يزيد البنان يديرو، اللي ما بغاش ماشي ضروري. انا غير كيف ما قلت لكم عندي البنان، عندي شويه البنانه طيبه شويه كيف ما كتشوفوا. انا غنزيد واحد البنانه عندي شويه طيبه، غنحيد منها الطريف الفوقاني. هو غير بالحامض وحده راه كيجي غزال. انا زدت فيه هكايا بنانه وغنزيد عليه الماء ونطحنو. الماء البنات ديروه حتى يبرد مزيان. ندير القياس تاع ايطرو ديال الماء. هاد القرعه عندي كتهز ايطرو ونصف، انا غندير القياس تاع ايطرو. صافي وهذا قياس تاع الايطرو. ونطحنو ان شاء الله. انا نطحنو البنات باش ما نصفروش، باش ندير لكم الصداع. نطحنو نرجع معكم البنات. ها هو العصير من بعد ما طحناه راه كيجي غزال. غير جربوها البنات، ما غاديش تندموا، كيجي بنين. كيف ما قلت لكم اللي بغى يدير فيه شويش النعناع ولا يطحنوا فيه حتى هو كيجي فيه غزال. راه منعش وبنيتو هكا في الصيف. قلت لكم ماشي ضروري ديروا فيه البنان، غير اللي بغيت. انا كيف ما قلت لكم عندي البنان هكا بلي طيب زدتو عليه ما غير الليمون، غير الحامض بغيت نقول عفوا، والسكر. ديروا بغيتو ديروا فيه ورقه النعناع ولا تخليوه هكاك. كنتمنى يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع.